المطلب بن هاشم جد بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ 8 أعوام من سنه انتقل جده عبد المطلب أيضا إلى رحمة الله فكفله عم النبي الكريم أبو طالب. النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الشعر: سلام على حب الأنام وسيره، سلام على حب الأنام وسيره، حبيبي إلى الحبيب محمد، بشير الذين هاجرني وتبرني، بشير الذين هاجرني وتبرني، أطوف إلى الله بين صلى في أعمالي. انصر على السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي قال في القرآن المجيد: أطيعوا الله ورسوله. وأصلي وأسلم على النبي الأمي الذي قال عنه ربه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. إخواني البررة، رئيس الاحتفال الموقر وزملائي في الدروس، إني في لهف واشتياق شديد إلى أن أتحدث بين أيديكم حول موضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في أسلوب جيد وعبارة مختصرة، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى خطبتي. إخواني في الله، إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ابتعثه الله القادر المقتدر إلى عالم بأسره لهدف أن ينجي الناس المغضوب عليهم والضالين بالطريق المستقيم ويهديهم إلى دين الرحمة، الدين الحنيف. والنبي صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل والأنبياء عليه ألف تحية وسلام. تولد نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة الواقعة بالحساب في سنة 570 بعد المسيح. وكان والداه ينتسبان إلى بني هاشم من قبيلة قريش، وهم أفضل قبائل العرب في الموطن والمسكن، في المكتب والمشرب، في الرؤية والفكر. يرتحل والده عبد الله بن عبد المطلب في ذمة الرحمن، والنبي صلى الله عليه وسلم كان في بطن أمه الحنون آمنة بنت وهب. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم السادس من عمره انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب بن هاشم جده بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ 8 أعوام من سنه انتقل جده عبد المطلب أيضا إلى رحمة الله، فكفله عم النبي الكريم أبو طالب. إن الرسول الأعظم اشتغل بالرعي والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بامرأة شهيرة في التجارة والمال، السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وأنصاف السن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء خارج مكة من كل عام شهرا كاملا. أنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبه
في حراء وسنه 40 سنة كاملة، وكان ذلك في ليلة القدر التي خير من 1000 شهر، كما يقول الله جل ذكره وعلى شأنه في سورة القدر إيضاحا بهذا الأمر الجليل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. بعد هذا الوحي الرباني من الله تعالى بدأ النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أن يدعو قريشا إلى دين الحق، دين الإسلام، واستمر في دعوته أكثر من 10 أعوام. ولكن حينما كثر أذى الفجار والكفار واشتد تعذيبهم، حذر النبي صلى الله عليه وسلم مع من نحى نحوه من الصحابة الكرام إلى الأرض المدينة المقدسة. وكان هذا في سنة 622 ميلادية. هذه الهجرة صارت سببا وحيدا لانتشار الإسلام في شبه الجزيرة العربية وفي الربع المسكون كله. والسلام عليكم ورحمة الله.